السلام عليكم، مساء الخير عليكم، ان شاء الله راكم كامل بخير. مساء الانوار، مانيش معليتكم مليحة. صحة فطوركم كامل وصحة رمضانكم. bon، جيت live خفيف خفيف، راح نوريكم فيه الجلابه. الله يبارك، دخلت ما شاء الله les couleurs تحفة. انا ني كتبت 20 لون، بصح هما اكثر. اللون اللي يخطر لك فيه راسك تلقايه. هيا بسم الله، هيا نوريكم شوية الوانه ومن بعد نوريكم ليش هكذا من شغل على بر. شوفوا دوك الالوان الباهيين، كاين deux motifs كيما اللي راني لابساتو هذا. الله يبارك، الالوان تاعو تحفة. شوفوا، وكاين motif واحد اخر ثاني دوك نوريه لكم. les tailles راهم من 40 حتى 42 تلبس 40 و 52 54 تلبس normalement كثر، تسمى كي تجيو قيسو. كاين هذا mauve clair يهبل. قولوا لي est-ce que راكم تشوفوا؟ شوفوا واحد الالوان ما شاء الله، راني نتحداكم اللي تعرف تخير اللي تجي تتخلط لها. المهم اللي جاو ما لقاوش les tailles، انا جبنا منها وجبنا منها، الله يبارك quantité مليحة. شوف الوان ما شاء الله، كاينه الكحله تاعها. شوف ما شاء الله، اللي تحب تلبسها كي العباية ولا تصلي بها ولا تعيد بها ولا دير بها واش تحب، فيها les couleurs ما شاء الله. شوف شوفوا ال gris ثاني واش مليحة. شوف هذه taille كبيرة ما هزهاش ceinture. ها يهبلوا والله غير يهبلوا ما شاء الله. هو كاين كلش، كاين الروبه، كاين la liquette، كاين البونطالون حتى ل 60. وشي وانا ركزت لكم على هادو parce que بزاف اللي جاو هاد les derniers deux jours يحوسوا ما لقاوش les tailles. راني جبتها اليوم وقلت لكم راني كي نجيبها راني نقول لكم مرحبا بكم، parce que راهو صح وقتها. شوفوا ال bleu، والله يبارك. شوفوا ال bleu فيه واحد الخمسة ولا ستة، البيج كيف كيف، ال vert كيف كيف، chaque couleur فيها plusieurs شغل dégradés تاع les couleurs. شوف نهز لكم بالزوج باه ثم نروح راني غاصبه. شوف هذه rose fuchsia نقول لكم حطه وصاي، الله يبارك ما شاء الله. وال vert هذا ثاني راني قلت لكم الفحله فيكم ما تجي وتعرف تخير. شوف هذا ال deuxième motif، معليش دوك هذا ال deuxième motif la couleur اللي راني لابستها، les mêmes couleurs كاين في les deux motifs. هذا تاع الورده هذا الكبير، وكاين هذا. شوف والالوان الله يبارك ما شاء الله. اللي بغات دير commande تبعت في الفايبر، تدخل la publication الاولى تلقى كيفاش دير. شوفوا la bleue، وريتكم ال bleu roi، كاين bleu jean، وكاين هكذا. شوفوا الله يبارك، شوف راهم الالوان ما يخلصوش. شوف هذا bleu، هذا bleu، هذا bleu، ال bleu roi اللي وريتكم ومازال. شوف تحب وحده les couleurs discrètes كاينين، تحب les couleurs هكذا اللي بانوا كاينين، كاين les couleurs وكل، الله يبارك ما شاء الله. شوفوا قالت لكم هذه سلام احبائي في الله، صحة رمضانكم باذن الله. رايحة نبدا في جمع كسوه العيد لفائدة الايتام والمعوزين. اللي تحب تساهم في العمل الخيري تواصل معاها، واجركم واجرنا واجركم على الله. هذه راهي مكتوبة سر سعادتي عائلتي. شوفوا وتالي تشوفوا la couleur، شوفوا كاين اللي طايحة 54. دوك نوريلكم ال deuxième motif هكذا باكم بعد نعقب لكم احسن. شوف قلت لكم الكحل راه يجي كي العباية يجي ما شاء الله. شوفوا واش مليح في deux motifs. شوف les couleurs هاتو نوريلكم هكا نطك على هكا. شوفوا الله يبارك واش مليح. و même الخمارات تاعهم راهم كاينين، الالوان كل كاينين. شوفوا les couleurs، شوفوا راه فيهم 54، يبداو من 42. وال 42 هاني لابستها انا، تما تلبس 40 normal. وفيهم حتى شوفوا الموف هذه تقتل، اللي يحبوك شغل اللون نفسه. هذه راهي موف في موف. شوفوا ال rose fuchsia واش مليح، الله يبارك ما شاء الله. كاين la bleu nuit، شوفوا ال gris واش مليحه، فيها bleu nuit وفيها ال bleu هذا. ما يخلصوش الالوان، راني نقولها لكم. شوفوا هذه، شوف يا ودي، شوفوها في الصحة والله غير متعه. شوفوا لي البوردو واش مليحة، بوردو بصح رايحة الاحمر، ماهيش حمرا هذاك rouge sang، وماهيش ثانية. شوفوا شو نقول لكم، واحد الالوان والله يبارك، راه كاين خير ربي. كي تجيو ما تلقاوش وحده ما تقول لي رانا ما لحقتش وهكذا، ما كيش تجيبي دوك نوريكم. Excuse me. شوفوا البيضة ثاني راهي دخلت، ها ثاني فيها les tailles ما شاء الله حتى ال 52. شوف مازالت ما راحتش العمرة، اللي مازالت ما راحتش العمرة ها راهم يهبلوا. شوف كاين الوان ما همش من هي، ها شوفوا هذه، شوفوا هذه، شوفوا الغوج في ال motif هذا. المهم واش راح نقول لكم، شوفوا هذه واش مليحة، هذه شغل بيج والله رايحة لل rose، فيها les couleurs ما شاء الله. كيفاه ندير commande s'il vous plaît؟ دخلي شوفوا لي دي البيج مع ال marron، اي تقتل ما شاء الله. ما مدام اللي بغات ت commander تدخل la page تاعنا من العبايات والالبسه النسائية. اول حاجة ديرنا ال j'aime ودير تقلبها page شغل من les favoris تاعك باش ديما نخرجوا لك عندنا غير جديد. تدخلي la première publication تلقايها هي مكتوبة كيفاش نبعثوا لخارج الولاية. شوفوا اقراو كيفاش وبعثوا لنا. شوفوا الله يبارك les couleurs، شوفوا اوه parmi les meilleures couleurs هذه vraiment elle est belle. شوفوا même الكحله ويتبدل la broderie تاعو، هذه تتبدل les couleurs، كل وحده تخير واش بغات. شوفوا ثاني le vert، vert مع ال rouge brique جا ما شاء الله. هكذا كاين ديروا خمار كيما هكذا تخرجوا تهبلوا. واش لابسه صابو ولا غير لابسه صابو؟ ها les robes ثاني راهم كاينين خير ربي ما شاء الله. اللي كات والروبه والبونطالون الله يبارك راهم كاينين. كسوة العيد راهي حاضره، مرحبا بكم. الوان كلها هايلين، هي مرحبا بكم. المهم واش راح نقول لكم، مرحبا بكم. Normalement بربي ان شاء الله، بربي ان شاء الله الخميس ان شاء الله نبداو نحلو في الليل. مرحبا بكم عندنا في النهار، رانا نحلو من 10 ل4 تاع العشية، وفي الليل ان شاء الله بالك من 8:30 ل 11:30 ولا بربي ان شاء الله. مرحبا بكم والسلام عليكم وصحة سحوركم كامل.